يا جماعة الهدف الثاني تبع الجزاء تسلل الكرة الثابتة هاي شو قصتنا معاه احنا، والهدف الثاني انا شاك فيه انه تسلل. شو القصة يا زلمة؟ شو اللي صار فينا يا زلمة؟ شو قصتنا مع الكرات الثابتة؟ 2-1 الجزائر، 2-1 الجزائر، كرات ثابتة، كرات ثابتة، هذا فين؟ شو صار معنا بالشوط الثاني يا رجل؟ اقسم بالله حرام، والله اللعيبة لعبوا، والله لعبوا قدموا كل شيء، اقسم بالله حرام. أهلا بكم وألف مبروك للمنتخب الجزائري. راح تشوفوا في هذا الفيديو أبرز ردود أفعال القنوات العربية والإعلام العربي بعد فوز الخضر أمام الأردن بنتيجة ثنائية لهدف. فلنستمع. عرض لك للنشامة، عملوا اللي عليهم. مش عارف والله شو بدي احكي يا جماعة وحياة الله. مكتوب علينا دايما الشقا ووجعة القلب. والله عملنا كل شي صح، والله عملنا كل شي صح. مش مكتوب لنا احنا كشعب نفرح. مش مكتوب لنا الفرحة مش رايدتنا. شو نعمل طيب؟ الفرحة ما بدها ايانا، معانديتنا. ليش يا زلمة؟ طب ليه؟ كنا فايزين 1-0 والامور تمام، تنعكس علينا النتيجة. دايما نفس الكسرة، دايما نفس الوجع. كأس عالم، آسيا، عرب، كأس العالم، كل واحد نفس الوجع ونفس القهر. اقسم بالله يا اخوان في حرقة في قلبي الله وحده بس اللي بيعلم فيها. بس بالنهاية ايش؟ ولا اشي. هاردك للأردن، مبروك للجزائر، تستاهل. أما عن الصحافة الأردنية والعربية فقد قالت: مبروك للجزائر، هذا الفوز هارد لك للمنتخب الأردني، القادم أجمل. الأردن رابع منتخب يغادر المونديال، المنتخب الجزائري يبقي على عمله. إليكم ترتيب المجموعة. أما الصحفي عثمان القريني حيث قال: مبروك للمنتخب الجزائري الشقيق والعزيز، قلبه للخسارة 1-0 إلى فوز بهدفين مقابل هدف واحد، وهارد لك للنشام الذين كانوا مميزين وقدموا كل ما عندهم. أما حافظ الدراجي فقد قال: تحيا الجزائر. الموقع العالمي 365 سكورز حيث قال رسميا: الأردن تودع كأس العالم رسميا بعد الخسارة من الجزائر بثنائية مقابل هدف. على الجانب الآخر، هذه أول مرة يتقدم الجزائر بالنتيجة بعد تأخره في أي لحظة أثناء المباراة. شمس سبورت الأردنية حيث قال حارس المنتخب الأردني: نعتذر لجمهورنا بكل مكان، لقد حاولنا قدر الإمكان.